السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم فيديو جديد، بدنا نفتح صناديق على أسماء الأشخاص اللي كتبوا أسمائهم بالفيديو اللي راح. وهذا أول صندوق على حظ ناصر. طبعا أول تعليق على الفيديو راح يكون مثبت مين ما كان، بس المهم يكون كاتب اسمه، وأتمنى تشتركون بالقناة وتحطون like على الفيديو. وهذا حظ ناصر، شو رأيكم؟ وهلأ بدنا نفتح بحظ عدنان. Time to move to the boombox groove. وهذا كان بحظ عدنان، شو رأيكم؟ وهلأ دور أحمد، بدنا نفتح صندوق على حظك يا أحمد. I do not come in peace. وهذا كان حظ أحمد، شو رأيكم؟